السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في القناة. إذا كنتم أول مرة تزورون القناة فلا تنسوا الاشتراك في القناة، صابوني للقناة، وكذلك تضغطوا على الجرس باش توصلوا بكل جديد إن شاء الله. وما تنسوش ديروا لايك للفيديو إذا أعجبكم. وصفة اليوم إن شاء الله بإذن الله غادي نقدمها لكم، هي وصفة طبيعية 100%، ووصفة فعالة ومضمونة إن شاء الله بإذن الله. وصفة لعلاج الكحة عند الأطفال الصغار والرضع، وكذلك عند الكبار، بمكونات طبيعية متواجدة في كل بيت. قبل ما نبدا هذا الفيديو، هاد الوصفه والله العظيم اذا هاد الوصفه مجربه من طرفي شخصيا، جربتها على على بنتي رضيعه ديال يعني مازال صغيره، وعطات نتيجه من اول ليله. يعني تعالج الكحة الشديدة بسرعة في الليلة الأولى. سوف ترون نتائجها إن شاء الله مضمونة 100%. واللي جيد في هذه الوصفة أنها طبيعية ومكوناتها أكيد متوفرة في كل بيت. بالنسبة للمكونات لكي لا أطيل عليكم، بالنسبة لمكونات هذه الوصفة راها كتعتمد على مكونين، كتعتمد على الكمون وكذلك على زيت الزيتون. وكما كتعرفوا ان هاد المكونات متواجده في كل بيت. عندنا ملعقه صغيره من الكمون مع 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون. كنقوموا بالدمج ديالهم جيدا، ومن بعد كناخذوا بالنسبه للطفل الصغير كنعطيوه، يعني الا كان طفل، يعني الا كان رضيع يكفي نعطيوه نصف ملعقه في الليل، يعني من قبل ما ينعس نعطيو نصف ملعقه من هذا المزيج. انا هنا راه مخلطاها حيت كنستعملها مخلطه زيت الزيتون مع الكمون. يعني الا كان طفل رضيع يكفي انكم تعطيوه نصف ملعقه من هذا المزيج، نصف ملعقه صغيره من هذا المزيج للطفل الرضيع في الليله الاولى. غادي تلاحظوا ان الطفل لن يعني ما غاديش تبقاش السعال كما الحده ديالو كما كانت، يعني غادي ينعس وغادي تكون النتائج ديالو باينه ان شاء الله. كما قلت لكم ان هذه الوصفه جربتها على بنتي وجابت النتائج ديالها من اول ليله، يعني ما بقاش يعني داك السعال الحاد، والحمد لله تشافت. يعني تبعتها مده 3 ايام وتشافت، ما بقاش مشكل ديال السعال. كما قلت لكم بالنسبه لكان الانسان، بالنسبه للناس الكبار غادي ناخذوا ملعقه كبيره قبل النوم. هاد الوصفه راها فعاله، خذوها مني ان شاء الله، اكيد غتجربوها وغادي تنال الاعجاب ديالكم، وما عمركم انكم غادي تتخلوا على هاد الوصفه. دائما غتبقاو تستعملوها، ودائما غتبقاو تستعملوها. بالنسبه لي دابا في هذه الوقيته هذه كما كتعرفوا ان الناس بزاف يعني كيمرضوا مع تغيرات ديال الجو، وبلاصه انا كنفضل بلاصه ما نبقاو ناخذوا الدوايات، يعني نستعملوا الاشياء اللي هي طبيعيه مثل هذه الوصفه. فهي وصفه طبيعيه، واصلا مبدا القناه هو الوصفات الطبيعيه ان شاء الله. جميع الوصفات اللي غنبدا نحطها هي وصفات طبيعيه. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي لايك للفيديو، وكذلك ما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بكل جديد ان شاء الله. وما تنساوش التعليقات ديالكم، والى اللقاء الى وصفه اخرى ان شاء الله باذن الله.